سلام، حيي الكاميرا اختي. سلام. سلام. لاباس؟ بخير؟ لاباس، السلام مايا، ça va؟ الحمد لله اختي، انتيا؟ لاباس. المهم سمحوا لي على صوتي حيت انا البارح قديت الدرسه وما كنقدرش نهضر مزيان. كتهضري مزيان وكنسمعوك مزيان. صافي، المهم انا عندي واحد القصه، هي انا غادي نختصر عليك، هي شويه. شحال عندك من عام؟ تشرحيها ليا. شحال عندك من عام؟ عندي دابا 26 سنه. مزيان. وشنو المشكل ديال، واش كاين مشكل ولا عندك قصة بغيتي تعاودها لينا؟ انا ما غاديش كاع نهضر على المشاكل باش ما نعطيكمش الطاقة السلبيه، انا غادي نعاود لكم قصة ديالي انا اللي وصلت دابا واحد النقطة ما بقيتش عارفه راسي شنو كندير. مرحبا مرحبا. انا غنهضر معكم بصراحه، انا مني كنت صغيرة وانا انسانه مادية وعزيزه عليا الفلوس. برافو عليك. فاش درت ديك 17 عام تعرفت على واحد، المهم واحد السيد ماشي من عربي. يا سلامي عليك ويا سعودية. سعودية. تعرفت عليه في ديك 17 ونص، 18 وفين تعرفتي عليه؟ عام. فيسبوك ولا انستغرام؟ لا، تعرفت عليه في نقول لا الزنقة ولا شنو؟ بغيت باش نعرف. الزنقة، لا، قهوة؟ في المغرب. ولكن في الزنقة كتمشي ولا فاش؟ لا، ما كنتش كتمشي. كنت كتشطح في شي اكراميه؟ بحال هكاك. صافي، يلاه باش نعرف التوجيه فين غادي. لا، بلاتي المهم. بلاتي دابا أنا انت ما غاديش نكذب ونقول لك j'adore، لا، انا غادي. كنحماق على البنات في حالك اللي كيجوني face j'adore، ما تقدريش تخيلي شحال صراحة. كيعجبني هادشي. دابا انت بنت 17 عام déjà كتدبري على راسك ياك، حيت قلتي انت مادية من الصغر، donc انت دغيا فهمتي خاصك تيكيت مدبره على راسك، كتمشي كتجلسي في الاكراميات وفي داكشي اللي السواريات، كاين. كتشدي l'enveloppe ديالك بسلامه بسلامه. زيدي، هو تلاقيتي به في بسلامة. ديك السهرة؟ oui، تلاقيت بيه وعجبتو وهكا، وقال لي غادي تجلسي معايا السفرة كاملة. فهاديك السفرة اللي جلست معاه. شحال جلستي معاه؟ قال لي 15 يوم. d'accord، مخلصة فيها بالنهار ياك؟ اكيد ضروري. هذيك السفرة اللي جلست معاه. خليك الصندوقه، زيدي البروجه زيدي. قال لي غادي نحجز قبل ما يسافر، قال لي انا غادي نحجز لك تمشي معايا لتركيا. هادشي في 2017 فاش كان الناس كيسافروا. ديال base ملي كتعجبك كيبغي يديك، شوفي كيديوكم يا لتركيا يا لتايلاند يا لبالي. حيت ما فيهمش الفيزا. ايوا. صافي، المهم، كي مشى بواحد الشهر تقريبا، كان ديك الساعة وصلت البي ديالي، مشيت عنده. يلا غادي نكمل 18 اصلا. انت دارك، سافرت انت بلاتي، ديك الأيام. انت دارك داركم عارفينك ضايعة، ما عندهمش مشكل. امك اش كدير؟ سافرت ديك، امك وباك فين هما؟ كنبغي نعرف الوالدين فين كيكونوا باش نعرف نرسم الخطة. كاينة ماما. d'accord، الوالد ما كاينش. d'accord très bien. امك مخلياك ديري اللي يعجبك، كدوري معاهم. ما المهم. هادي المهم من ضحكتك باينة باترينا. زيدي. mais الصراحة ديالك زوينة في راسك، الصراحة ديالك زوينة. j'aime beaucoup les filles انا sincères. غادي نقول الصراحة، ما نقولش لك لا شفتو شافني وصيفط لي المرسال ديالك. ودابا كملي لي، دابا انت mineure و déjà ضايعة، كيفاش خرجتي من المغرب وانت mineure؟ كي درتي لها؟ لا، فاش تعرفت عليه كان 17 ونص، وفاش غنسافر على 18، خديت معايا ديك الورقة اللي كيدير فيها بلي زعما الوصي كيسمح لهذا الشخص يخرج برا المغرب. وكانت هذيك اول مرة غنخرج. مع مشيت هكا، صافي جاب لي بلاتي ايفون نسولك، هدايا وهذا الشيء، وقال لي بلاتي، غنمشي. بلاتي. وانت في هذاك l'âge عارفه اش كدير؟ يعني في 17 18 déjà مدوزه. مزيان. عفوا. راه هذاك l'âge كنت عارفه، وهذا l'âge اللي انا فيه دابا، هاد القصة علاش بنختصرها باش نوصل لهاد l'âge. وهاد دابا انا ما عارفاش اش كندير. دابا انت 26، بحال عندك 66 عام، ساليتي درتي كلشي. هادشي الضحكة ديالك باينة باترين، عندك واحد الضحكة ديال زيدي، تخيلت الطرف وتخيلت كلشي كاين. زيدي. مصوبه الطرف، مصوبه مع عمر الترمه. هي عامرة بوحدها، راه ما عمرها مزيان. تذكر. الضحكة، الضحكة. المهم، بلاتي. رجعنا. شو ولا بلاتي، بلاتي، اش جاب لك؟ ايفون، عبايات، الروايح. ايفون، هدايا، فلوس، هادشي. المهم فاش جيت، طاقم ذهب، المهم كلشي. قال لي فاش غنمشي نرجعو للمغرب، ملي ترجعي للمغرب، ضبطي امورك وداكشي باش نتزوج. قلت ليه صافي، ولكن راه بلا تصريح. قلت ليه خلاص ماشي مشكل. يتزوج بك غير الفاتحة، داكشي اللي كديرو موتي يا المسلمين، هكا ديما بلا والو. لا، لا، ما درناش. كان واحد المحامي. هنايا في المغرب داك المحامي هو اصلا مصري ودار داك العقد. العقد الكارثي سيدي. داك العقد ديال عرفي في مصر. ترى هاد السلقوطه بغيت نجيب صندالتي ما يمكنش. وانا ما عندنا زاه. وهاديك السلقوطه اللي حداك شكون؟ تاهي عجب. شوفي على ديك الضحكة ديالي انا تخيلوني درت لكم التيراش على ديك الضحكة اللي كتضحك صاحبتك. كتقول لي طلعي مع ماما، طلعي مع صاحبتك غزاله بوسه، عجبها الضحكة ديالها فنه. كملي. المهم قال لك المحامي المصري غيدير لكم داك العقد الحقير. شحال شديتي في الصداق بلا كذوب؟ داك العقد بلا كذوب. شحال شديتي في الصداق بلا كذوب؟ في الصداق اقسم بالله ما كنكذب. اول حاجة العقد ب4 المليون مغربية باش كديروا العقد. داك العقد الحقير ما عرفتش واش نصب علينا ولا شنو. ولكن علاش كتخلصوا عقد؟ هذاك العقد اش كيعطيك من avantage؟ دابا هو قال لك غادي يمشي لمصر وغادي يجيب شهود في مصر بلي حنا تزوجنا تما، من بعد نجيبو داك العقد المصري نوثقوه في المغرب. انا ما وثقتو حتى حاجة، شديت داك العقد كندخل به الاوتيلات وهكا بلي راه حنا راه مزوجين. فهمت. وجاو العدول ديال المغرب وداك الشيء للدار. المهم انا ما درت العرس لا والو. قال لي شنو بغيتي؟ قلت لي انا ابغى شقه، يعني ما ابغى لا هادي لا ديك، وما غاديش نكتب. جاري بوسه هذيك ابغى شقه. كانت عندي 18، هذا الشيء في شهر 11، شهر 11 2018 كانت عندي 18. شرا ليا appartement ب 45 مليون. من بعدها تقريبا وصيفط لي الفلوس، يعني كان كيصيفط لي غير ب5 6 باش نصلح هكا. من بعدها بشي 6 شهور 7 شهور خدا ليا، نقول الماركة؟ لا ما تقوليش الماركة، لا ما تقوليش الماركة. المهم خداك طوموبيل. خدا ليا طوموبيل. بعدا صاحبتك راه مقرصه حداك، الله يعطيها الصحة. موديل 2019 ب 20 مليون. مزيان صافي. هو كبير وخيب، هو كبير وخيب. لا زوين ومعطل. شو الصبوطه الاخرى كتزيد لها فيه؟ واخا عليك البيطرينه الاخرى، واخا. الضحكات، شوفوا الضحكات خاصك تسجليهم وتبيعيهم. المهم بلا ما نعاود القصة ديالي. لا ما تعاوديش بزاف باش تبقى القصة ديالك للعبره، ماشي بالدواسه كاملين. المهم انت كليتي شربتي شريتي الدار خديتي فلوس بدا شريك الطوموبيل. ايوا صافي ما تفهمناش. حيتاش انا بعدا بغيت نقول واحد الحاجة للبنات اللي كيقول لك لا راه الا خسر عليك الفلوس ما تبغيش تفرق معاك. السيد قال لي داكشي غير كذوب. قال لي فاش ناقشت انا وياه نقاش بسيط ويقول لي السيد راه صيفط لي تقريبا شي 60 مليون ما بين الدار والطوموبيل وكثر، شي 70 في عام تقريبا. في عام فهم. تزوجنا في شهر 11 2018. الشهر قبل كورونا كانت في 2020 شهر 3، حنا شهر 1 واقيلا 2020 صافرت كناش وقصالين. قالت لكم شوفي، قالت لك واحد البنت، البنات ما علينا انا الا تعلمت الضحكة وشي تقعد لي الميمون. جربي اختي جربي، نديرو لها. لا ما يمكنش هذيك الضحكة فيها واحد النبرة ما يمكنش. واعرات الدريات. كرهت معايا باش قالت لي ندير لك واحد الضحكة. لا ولكن ديالك حسن، ديالك واعر. انا ديالي شوية حارة، انت ديالك ديال الجلسة بلاتي. donc تقريبا في عام واحد 60 مليون تخاصمتي انت وياه، هو يقول لك غير سيري في حالك. راه هو اللي كان كيجي، انا ما كنتش كنمشي عنده. ايه هو اللي كان كيجي كل شهرين 3 شهور، كل شهرين 3 شهور. صافي واحد النهار هكا تناقشنا، ويقول لي بعدا هادي البنات اللي كيقول لك لا راه الا خسر عليك كيشد فيك كيدير لك، ويقول لي شوفي انا بقول لك شيء. قال لي تدري كل اللي سويته البيت والسيارة وهذا، قال لي كاني اشتريت سيارة فخمة في بلدي وسويت فيها حادث، يعني ما ديريش بلي راه صنعت لك تماما. وبصح بالنسبة وفي الصراحه راه بالنسبة لشي واحد اللي عنده راه c'est rien du tout، راه دار معاك ال minimum، دار معاك داكشي، دار داكشي خفيف حيت بغى يفاجئ على راسو شوية. وصافي انا اول وحده راه شاري وحده سورية حتى هي شي appartement عرفت فين في سوريا قبل ما تولع فيها ولا ما نعرف. d'accord. donc هذا هو الاغلبية فيهم اللي عندهم فلوس هادشي اللي كيديروا. وحده كيدوز معاه عام، يدوز مع سوريا عام، يدوز مع اردنية عام، يدوز مع الاخرى المغربية عام، هادي يشري l'appartement، يشري طوموبيل، هادي يدير لها، هادي يدير لها، هو غادي كياكل بونبون زوين. ايوا كملي. المهم. هو انا صراحة هو زوين، ما كذبت، واخا تسالينا هكا، لا زوين وكيمشي la salle ومعضل ودير الزراعه، المهم السيد نقي. برافو عليه، عارف اش كيدير. دابا واش بغيت نختصر دغيا نوصل لهاد اختصر. الوقت؟ شنو اش وقع؟ المهم لا غير اختصر. ديالي معاه. المهم تفارقنا في 2020، كانت كورونا. قال لك انت طالق ولا ما قالهاش لك؟ قال لي بس اتصل عليك وفتحي ال cam، وفتحت ال cam وقال لي زعما كتسناني النهار، قلت ليه صافي يلا بسلامه. صافي، وصراحة انهارت من بعد، لكن هو كان باغي يشوفني هكا في الكاميرا. بغى يشوفك منبطره. فاش قالها ليا مشيت installيت واحد l'application، داك l'application déjà كنت شفتو عنده هكا، وانت راه شحال من كتبدا ب T، كيبدا بال H. صافي غازي. هو شافك دخلتي لها لقاك. وكتبت فيه سميتي وهو يدخل، ما عرفتش كيفاش عرفني، هو يقول لي كنت عارف راه حلتات لينا. حيت انت شرموطه. يرفع لي التاكا وصافي. يا قحبه يا شرموطه، انا كنت عارفك ما تستيع. المهم قال لي انا كنت غادي زعما نتصالح معاك من بعد، ولكن انت وهادي وانا صافي. المهم تفرقنا في شهر 1 2020، شهر 2، شهر 3 جات كورونا. صراحة ما غاديش نكذب عليكم البنات، واخا كلشي هادشي اللي الدار طويلة وهادي، انا كنت كنخسر الفلوس، يعني ما كانش عندي بيا في ال compte، كنت كنخسر الفلوس. ايوا جات كورونا، الحدود مسدودين، ما عندك فين تمشي ولا فين تجي، ما والو، اش ما عندك ما دير حتى شي حاجة. ايوا كان عندي سناب، شي صحاباتي شحال هادي قبل ما نتزوج كنت كنعرفهم، مشيت هضرت معاهم في سناب وروني شي حاجة ما ندير، درتها، دخلوا الفلوس. بقيتيش بلاش. شوف. ايوا ساعات صافي سنة كورونا، صراحة جمعت الفلوس في كورونا غير من التليفون. كسرت كورونا، دوك صحاباتي مشاو لواحد البلاد عربية وقالوا لي جي، ومشيت. وديك البلاد شحال هادي، في 23، 22، 23، 22 مشيت 2022، جلست 22، 23، خديت appartement اخرى. وتسلط عليا واحد السيد. ضروري خاص يخرج شي واحد، خاص ضروري يخرج شي واحد يحرم عليك هادشي اللي جمعتي. ايوا تا هو عربي، انا ما bien sûr ولد ديك البلاد. اييه. ايوا بقى عليا وانا وغادي نتزوجوا وانايا. وكان كيخسر ولا كان غا الفم بلا فلوس؟ واش فهمتي؟ حيت bien sûr جيتي في واحد الوقيته ديال الجهد، 17، 18 ans، malheureusement هاد الوقت ولاو les jeunes filles و les trans والدراري كاين ما يدار. واش فهمتي؟ يعني كذا او كذا خاصك تكوني indépendante، بلا ما تدبري وبلا ما تعودي على شي قواد. دابا صافي اللي وقع وقع وضحكنا داكشي، درتي واحد الاختيار حسيت بك ديال صافي، ياك؟ حسيت ما عرفتش واش نكمل نبقى نتسنى في هاد السيد. هذا ماشي هذا ما حسيتش به غيدير معاك شي حاجة، ما عرفتش علاش خاطري ما عرفتش، j'ai l'impression que ما عرفتش. انت مدوزه التدبار ومدوزه الفلوس ومدوزه التراش وغادي تمشي تجوجي بواحد اللي يلا يلا. هو راه خدمته مزيانه، يعني هو عارفك اش كنتي كتدبري. هو عارف بلي انا déjà كنت ما كنتزوجوش بواحد شاد عليك الدواسه. لا هو عارف فقط انني كنت مزوجه وما كنلقاش حاجة اخرى، ما عارفهاش. d'accord. ايوا عرفتي اش غديري؟ غتجوجي به وغتجمعي الطوي وغديري un projet وغتجلسي الارض، je sais pas، ديري العباية، شوفي اي حاجه تقدري تسلكي راسك فيها. دابا سؤالي، هذا سؤالي الوحيد فقط، هو واش هو كان داير معايا وصل 30 عام، دابا راه وصل 30 عام ولا باقي غير 31، واش نتسنى حتى اخر هادشي اللي بقى في هاد العام باش نقول ليه بلي صافي راه صافي، ولا نزيد نكمل نصبر، ولا صافي الا ما دار معايا والو في هاد la fin ديال هاد العام صافي نقول ليه صافي الله يعاون، حيت صافي راه وصلت 26 عام. انا بالنسبة ليا صبري واحد العام، شوفي اش غيدير معاك، ولكن انا بالنسبة ليا خاصك تغيرها. خاصني نغيرها. خاصك تغيرها. ما عرفتش هذا واش، ما عرفتش. قلتي لاباس عليه، خدام مزيان، بالنسبة ليه انت كنتي غير مجوجه مطلقه، يعني ما عارفش الدواسه الاخرين. غتجربي حظك حبيبه. ولكن اختي في هذا العام اللي هذا العام هذا راه خاصك ديري شي حاجة باش ما تبقيش عواله غير على التدبار. انا ما قلتش لك ما تدبريش، انت حره دبري ما تدبريش، ستونا ديال les applications انت حره، ولكن à côté de ça خاصك ديري شي حاجة لا ربما توقع شي حاجة. مايا راه انا من نهار فاش انا وهداك السيد فرقت من السوقه وفاتت كورونا وداك الشيء وتعرفت على هذا، انا راه ما صراحة راه ماشي يعني راه ما كنخرج كاع. ماشي انا حسيت بك ماشي شي حاجة grave، ولكن كتسلكي راسك. الدار مرتاحة، كيصيفط ليا شهرية وكرا، ماشي ما كنخرج كل نهار. ولكن ما بغيتكش تبقاي dépendante، ما بغيتكش تبقاي dépendante، ما بغيتشكش في هذا الوقت ديال اليوم اللي حنا فيه تبقاي ضروري خاصك شي واحد اللي يكالي عليك. انا هذا هو المشكل اللي عندي. صافي المهم ان شاء الله مرة اخرى غنعاود نطلع معكم في ال live ونقول لكم شنو درت. لا قولي لنا اش درتي من دابا عام، قلنا اش درتي. انا بالنسبة لي تجوجي، وفي ديك الوقيته اللي غتجوجي ترتاحي من التدبار او من انك خاصك تبقاي شاده الستون معاه. ها انت تزوجتي خاصك تقراي، شوفي صنعه، حرفه، فكرة، je sais pas، atelier، خدمي، ما عرفتش، خاصك تلقاي شي لعيبة. صافي ان شاء الله دابا نشوف شنو نقدر ندير. وكاينين بزاف ديال الافكار، خاصك غير تحلي عقلك، تقدري ديري بزاف د الحوايج. انت راه قوية في زرا، ماشي كاع تاني مطنقه، كي عرفتي تصوفي راسك وانت صغيرة، خاصك تصوفي راسك وانت دابا بعقلك. واخا نعطي شي نصيحة للبنات قبل ما ننزل؟ bien sûr. بالنسبة المهم البنات، انا هادشي راه كنت كنسمعو فاش كنت صغيرة، كنت كنقول هادو اصلا اش كيقولوا واش كيخربقوا، ما عارفين حتى حاجة. علاش الا كنتي على النصائح زعما اللي كيقولوا لي الناس، كنت كنقول هادو ما فاهمين والو، ولكن دابا فاش وصلت هاد l'âge فهمتهم. الا كنتي غتعلمي شي لغة، كنتي غتعلمي شي حاجة، خصك تعلميها وانت باقا صغيرة، حيت راه كل ما كبرتي كل ما كتصعب عليك، كيتزادوا عندك المشاكل وحياتك ما كتبقى والعقل ديالك والمشاكل والضغط وهذا، راه ما غادي تعلمي مازال والو. انا كون كتعلمت شي حاجة، ولكن غير كيجيب لك الله غتعلمي. والله اي، ولكن شحال هادي كانت غتكون اسهل عليك وغتعلميها دغيا وغتضحك، ولكن فاش كتكبري كتقولي كون درت شحال هادي كون راه درت ودرت. غير بحال الا عقلك ثقيل عليك، ولكن راك ما عندكش الاختيار. صافي المهم ان شاء الله نعاود نطلع معكم مرة اخرى ونقول لكم شنو درت. مرحبا حبيبه، مرحبا، تهلاي في راسك الزوينة. bisous، bye bye، bon courage. بوسي صاحبتك اللي حداك de ma part. بوسي. يلا bisous. كنبغيك. bisous، الله يحفظك الزوينة، الله يسهل عليك. bye bye. bye. تيك توك شخباركم كي دايرين؟ عافاكم je peux avoir des likes؟ الناس ديال اليوتيوب les likes الله يخليكم. والله الا si مني ما والداش راه لاباس، مني ما ولداتش مع داك الاول راك في نعيم. عافاك باش غنتسطى. اختي متزوجة في اوروبا عندها وليدات ضربها راجل. اختي اوروبا راه كاين القانون. انا هاد المواضيع ديال اي وحده كيضربها راجلها في دولة الحق وما كديرش خدمة البوليس تسطح راسها. اش بغيتونا نديرو لكم اكثر من هكا؟ القانون كاين اوروبا، القانون كاين. راجلك دار لك ها كتعيط للبوليس كيجيو يهزوه كيديروا معاك داكشي اللي خاصو يدار. ما وين شو بغيتيني ندير لك انا؟ سيري عند l'assistante sociale. دارني كتفي الصراحة.